السلام عليكم. وكالعادة من السطح ديالي، من الجريدة ديالي ديال السطح اللي كنشارك معكم كل مرة شي فيديو ديال شي نبته. اليوم بغيت نشارك معكم هاد النبتة هذه ديال الكيمكوات اللي كنت شريت وكبر تقوليبه تقولبت فيها، ما لان شي مرات عدم الخبرة كتخلينا نطيحوا في واحد الاخطاء، وهذا اللي وقع لي مع هاد الشجيره هذه. انا ما كنتش اول مرة بعدا كنشوف هاد الشجيره هذه في les réseaux sociaux، وفاش مشيت للقنيطره شريتها هي وشي شجيرات اخرين اللي صدقوا شوية مزيانين. هذه ما صدقاتليش بعد بسبب عدم الخبرة ديالي وعدم المعرفة ديالي بهذه المسالة هذه. شريتها وفيها الصراحة كنت شريتها وهي فيها هادو، ولكن كانوا مازالين خضيضرين، مازالين بحال هكا وخضرين اكثر من هكا، يعني ما تذوقتهاش باش نعرف. ومن بعد عاد غادي نكتشف بان راه فيهم ماركات. وهذه دابا هاد الثمار ديالها واخا كيصفار وطايب وجاهز، ولكن المذاق ديالو مر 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 وحامض حامض حامض حامض، لا علاقة بداكشي اللي كنسمع على هاد الكيمكوات اللي مازال ما ذقتوش الصراحة الله، يعني كتمره ديالها ونعرفها بان فعلا حلوة هذا، ولكن كنسمع ان الثمار ديالها كيكون حلو وزوين. هذه بعدا انا صدقات لي zéro ثم zéro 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 على zéro. المهم هذا هي المشاركة ديالي معكم. وشتا هنايا هي راه كتعاود كدير النوار، هما كدير نوار اخرين، ها هي راه كتنور تبارك الله تبارك الله ما شاء الله دايرة النوار. على كل انا غادي نخليها غا ديكور، ما عندي غرض كما العادة. انا عندي الشجر ديالي في السطح والاخر كيعجبني غير الديكور وصافي. انا عطيت لكم غير هاد النظرة هذه من هاد الجهة، ما غنكملش الجهة اخرى لانني كل ما نهار ان شاء الله غنبقى نشارك معكم فيديو على نبته وحده. وهذا هو الفيديو ديالي اليوم، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. واللي مازال ما مشتركش في القناة ديالي فضلا وليس امرا اشتركوا في القناة وديروا j'aime الفيديو، عاونونا نطلعوا شوية القناة وساهموا معنا، ماشي شي حاجة ياك ما غاديش تخلصوا عليها الفلوس. و شكرا على جميع الناس اللي مشتركين معايا في القناة واللي كيدعموني، لان الناس كتعرفوا انا بحال هاد المحتويات هادو اللي هما راقيين ومزيانين وهادي راه ما كيطلعوش، ماشي بحال داك الفيديوهات اللي راكم عارفين ديال العرا والموسيقى وتخسر الهضرة وسب فيا ونسب فيك. هذوك les vidéos كيطلعوا بوحدهم، ما كتحتاجش انك تدعمهم. ولكن بحال هذا المحتوى هذا راه الا ما كانش شي دعم من عند الناس المحبين والعشاق النباتات ولا الحيوانات، كما كنشارك حتى كنشارك معكم حتى القطوطه ديالي وداكشي والحيوانات، راه ما كيطلعش من غير الدعم ديال العشاق والمحبين ديال هذا المحتوى هذا. وتحياتي للجميع.